اليوم حمص عم تنقصف بالدبابات. الشعب السوري شلون بده يدافع عن حاله غير بالسلمية؟ بالسلمية، وهيك عم يسحل الجثث، عم تنسحل بالشوارع تحت الدبابات. أنا بناشد الدول العربية إنه توقف بس لو وقفة مثل ما وقفت مع مصر أو مع ليبيا. نطلب من الرجال التجمع في المنطقة اليمنى والنساء. الخاين والله ما نصبر.